كثير حبيتها، مع اني انا كنت كثير بكره الاغاني اللي فيها كلمه موت يعني بالكلام، كثير كانت بتضايقني. وكان في اغنيه لهتان كانت كاتبتها، شيء هتان تكتب كلام عجيب، والاغنيه كنت كثير حاببتها ميته فيها، بس كان فيها كذا مره بينذكر كلمه يعني كلمه موت. فقلت لها ما قادره، يعني ما قادره، حتى عم غص وانا عم اقولها فما بقدر اقولها، بس مؤخرا كانه صار الموضوع صرنا بنقدر نقول. فيديو الكليب اللي صورته انا صورته الحان محمود خيامي الاغنيه، والله هي وكلمات انور المشيري، والله برافو عليه المحمود. كلام اماراتي والملحن وانور، انا احلى السيناريو أغاني. الاول كانوا حاطين موضوع الموت، انه شخص يتذكر حبيبته بس هي ميته. لا لا انا ما عجبني، لا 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 هي موضوع حبيبته وهو مات عمل حادث طرقته سيئة، ما بقدر عليها. بالكليبات صعبة جدا، يعني أرجوكم ما تعملوها، يعني أرجوكم موضوع البعيد الشر، بعيد الشر بالكليبات كتير بكره هالفكرة. ماتت حبيبته، مات أبوه، يعني فكرة الموت بكليب كل شوي بينعاد كتير قاسي، كتير قاسي. هذا أنا سويت غلط، أنا قلت بس ماشي. لا عادي، لا ما بدي تشردة. هذا أنا سويت أغنية قبل فترة كان فيها كل فنانين تقريبا الكويت، يعني عن فنانين الكويت اللي توفوا، اللي توفوا الله يرحمهم. لا هذا شيء ثاني يعني. هيدا موضوع ثاني، بس كانت بطريقة فيها تفاؤل يعني، لأنه يعني مو نكد، وهذا بالعكس يعني كان الموضوع وايد. لا بس إيه، في كليبات تخرع اللي يوقف المطرب وتدخل فيه الشادو، يعني ملبسها أبيض كأنها تدخل في جسمه وتطلع. يعني هو كفيو كإيمج حلو ككواليتي وتشوفه في الكليب، بس يعني ما أكثر شيء المشاهد القوية هذه بتنعمل في الأغاني الهادفة اللي فيها مثلا العبرة وكذا. أما الأغاني العاطفية أحس لا بعيدة يعني. لا كتير صعبة لأنها بتتعاد وتتكرر كتير. طب الشعر غني لنا الشغلة يرضى عليك، حطيت بس البونبوني زبط صوتي مشان أعرف أنا أحفظكم. زين غني على البيانو ممكن؟ إيه شو بدك تقول؟ أعطينا إحنا بعد. لا غني غنيتك أنت. شو بدك تقول أنت لألك؟ قوم على البيانو. أعطينا نضبط صوتنا بعد. شو بدك تقول بشار؟ معنا بيانو سمعنا بيانو. يلا يا بيب. قوم. خذيت واحدة. ألف هنا يا رب. بلاس فايف؟ تاخذ صلاة؟ يا ريت والله. كثير طيبة حبيبي. هي إحنا عملناها أصلاً على البلاس فايف، افتكر يعني. بس حطها هون وانساها، ما يعني عرفت، خليها شوي شوي تذوب. اللي أنت عاوزه فين؟ بشار ارفع ارفع باب. Thank you.
كلمة حب تكفي لي أني أحبك حب كبير. إذا قلت البحر البحر دنيا غرامي شي صغير. سما حب وأرض محبة طير بكل الشوق يطير. ولا كلمة حب تكفي لي أني أحبك حب كبير. إذا قلت البحر البحر دنيا غرامي شي صغير. سما حب وأرض محبة طير بكل الشوق يطير. أنا حس الدنيا بدونك دنيا حزينة حزينة بلا شوق وبسمة وضحكة وفرحة ونسمة وقت جميل. على ذكرى فاني يا غالي أبقى لحالي وليلي طويل. أنا حس الدنيا بدونك دنيا حزينة حزينة حيل بلا شوق وبسمة وضحكة وفرحة ونسمة وقت جميل. على ذكرى في بالي يا غالي أبقى لحالي وليلي طويل. وأنا أحس الدنيا جميل. على ذكرى فبال يا غالي أبقى بحالي وليلي طويل. إيه أنا أحس الدنيا بدونك أكتر مقطع بحبه هذا كتير بغنية. ملا شوق وبسمة وضحكة فرحة ونسمة وقت جميل. على ذكرى فبال يا غالي الله. لحن مين هاي بشار؟ لا ما تزقفوا لي يعني. هذه لحن فهد الناصر وكلمات طبعا اخوي الشاعر يوسف الشطي اخوي هو الكبير. والله اي والله. واتمنى له طبعا بهالمناسبه السلامه ان شاء الله. كان عامل حادث وايد خطير ولكن بالمستشفى حبيبي. يعني فان شاء الله يا رب الله يقوم بالسلامة ان شاء الله يا رب. ان شاء الله مو بعد ان شاء الله على حبيبي. بس يعني ان شاء الله كل شيء يعني الحمد لله عدى مرحله الخطر. كان شوي وضعه خطر بس الحمد لله ان شاء الله الله يقوم بالسلامة ويرجع ان شاء الله. يعني شو يقول انا وايد احب شعره مو عشان اخوه يعني حتى. لا الحقيقه انه يعني اذا هيك لانه حتى كلامه جديد يعني اذا هيك اكيد اخوك بيستحق انك ان شاء الله يا رب. يعني تحاسبه ولا بلاش؟ انت تدري مشكلة اخوي شاعر نبطي اساسا. لا لا خليني اقول لك. لا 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 والله ما ياخذ مني. اذا خمس قصايد في الالبوم لا ما يرضى. بلاش زين. هو تدري شنو المشكله يوسف اخوي؟ هو بيشتغل شيء ثاني طبعا. اي هو ضابط. يوسف اخوي مو من يعني اللي عندهم حب الظهور الاعلامي. هو شاعر نبطي اساسا فاخذ منه الكلمات اخذ من الدفاتر مالته وتكون القصيده عباره عن سبع اوراق يعني. فانا اقصص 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 فجاه ينصدم ان الاغنيه نازله. عاد لما تنزل الاغنيه يقول لي ليش شلت من هني وحطيت من هني هذا المعنى. فاقول له ما على دائما اسوي فيها الحركه يعني لين سلم الامر الواقع يعني خلاص. دخيل قلبك. بس انت عموما عائلي بشار. انا يعني بتحب العيله. انا دائما اصلا بالبيت كثير اكون بالبيت يعني احس سعادتي في بيتي خصوصا بعد هذا قبل الزواج. الحين بعد الزواج لا احس بعد اكثر ان شاء الله. ولما يجي البيبي بعد يقولون ايه ان شاء الله ان شاء الله ما راح تفوت يا رب ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. الله يعطيك كل الايام حلوه. بس بعدين بعدين يبي لك بتقول يوم انا يومين ما بدش البيت بسبتكم. ايه عشان انت بعد ما شاء الله اثنين عندك الله يخليهم لك ان شاء الله. امين يا رب. احلى شيء الصبح لما انت نايمه الاولاد بابا قوم عبد الله بابا بس متعهين الصبح. أنا لا وهن بيكون عندهم شيء بوشهم الصبح بابا يلا روعة. تعال قاعد معانا زين بابا انزل انا بايكم. لا لا قوم بس خلاص يعني يلا انتم السابقون نحن اللاحقون ان شاء الله. الحمد لله يعني هي احلى شيء بالدنيا. طب غني لنا صلاح شيء على الجيتار نمشي نحن معك. يلا صلاح انت بتغني شيء على الجيتار شنو؟ والله شو بنغني؟ حتى لو بدك تقول شيء هيك انا يعني. يفبالي شيء قبل لا انت تغني شو حق الصوره كلنا نغني
لا خليها لا يقول شغله هيك نفسه فيها بعدين ما حتقول يلا مشكله هي انا فهمت عزتكم بعدين ما اكلت يعني لو اكلتوا كان ماشي بقول لكم غنوا لي غنوا اغاني الي عين ما اكلت ارجوك يا ريت يا ريت هو لكم اذا اكلنا ما راح نغني خلاص لا هيك كله خفيف هذا مش هنك لك احنا جايت الله يسلمك عشان هيك مالي معشيتكم شو حتقول سلاح والله انا شوقتني للبيانو يا اخي تبي اعزف معك؟ لا انا اريد اعزف بيانو يلا ممكن اي اي ارجوك خلاص ارجوك اي شيء حروني حروني انتوا اثنين يلا بتعزف جيتار وبيانو وشو؟ بيانو ما شاء الله يعني بشار طبعا هارب وتشيلو لا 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 وكل الالات الدنيا بيعزفها بس يعني عجيبه يعني انه يكون حدا انت بتعزف هدول؟ اعزف كيبورد بس ما اعرف اغني وانا اعزف حتى انا ما بعرف يعني مو اعزف انا ما بعرف غير هي اعزف على هي لا هي سهله بس ما بعرف امشي بالايقاع وانا عم غني ما بعرف ليه هو يبي له براكتس بعدين تتعلم يحبها ويحلم يحلم بغدايب جنبه وهو صاحي ونايم يلي أيام بدونك ما هم العمر صوتك وهمسك
بيتي وسفري قمري وشمسك ليلي وفجري صوتك وغمسك بيتي وسفري قمري وشمسك ليلي وفجري صالة انت جنبي انا وين ما كنتي سواد عيونه ما يهمني العمر ما يهمني العمر انت يا عيوني انت جنبي انا وين ما كنتي سواد عيون أفديه العمر أفديه العمر قولوا ليلة ليلة لو باقي ليلة بعمري أبيه الليلة وأسهر في ليلة عيوني في ليلة عمر في ليلة عمر الله الله الله.